واشكم لاباس بخير؟ واشكم بعد رمضان لاباس؟ شوف باش نعمل واحد الحلوة بسيطة، وبالخاصة جاينا العيد الواحد يلقاها. شوف 250 جرام تاع زبدة، نص باطة ونص باطة تاع ياغورت nature طبيعي. شوف كيفاش نخلطهم مع بعضهم. شوف كاش نعملوا العجينة. شوف كاش خلطنا مع بعضهم. تو نخلطوهم زبدة وياغورت، ما كان حتى شيء، لا خميرة لا حتى شيء. شوف كاش نخلطوهم مع بعضهم وتو نعملوهم الفرينة، ما فيهم حتى شيء، لا خميرة لا حتى شيء. شوف العجينة كاش عجنتها، شوف كاش طرية مليحة، ما تقسوهاش باش تمشي معاكم. تو خلوها تريح وتشوفوا الحشو، وشو الحشو اللي عنا عامله. شوفوا الحشو تاعه قاطو عادي من تاع المحلات، نشروه نرطبوه كيما راكم تشوفوا بالروبو، وبعدين نخلطوه بالشيكولا. هذا الحشو تاعه نخلطوه بالشيكولا، نعملوا له شيكولا كيما هكا. شوفوا كيفاش، شوف كاش نخلطوه بالشيكولا الذايبه. هذا الحشو تاع اللي باش نحشو به الكاطو. شوف تو نبدو نقشو الكاطو وتشوفوا كيفاش. شوف كاش حليته، تو شوف كاش ندير الحشو تاعه. حاجة سهلة وبسيطة، بصح كاطو مليح. شوف الحشو تاعك كاش نعملو له، والله باين واضح. شوف بصح كاطو مليح. شوف قاطو مليح، ما فيش لا بيض ما فيه حتى شيء. شفت الحشو تاعه جميلة كيما هكا. شوف كاش نعملو له. شفت الحشو تاعك كيفاش، نجيبو له هذا نعملو له كيما هكا، نعبزو عليه مليح باش كي ندخلوه للفور ما يتحلش. شوف تو كاش نقيسوه باش يجي كل زي بعضه، كل قد قد، ما تجيش واحدة كبيرة واحدة صغيرة. نقصوه كيما هكا، نعاودو نقصوه كيما هكا. شوف كيفاش يجي كيما هكا. كي نحطوه حنا في البلا نحطوه كيما هكايا، نحطوه على هذه باش هذه ما تتحلش، نحطوه في البلا كيما هكا. شوف كيفاش نحطوه في البلا، نحطوه كيما هكا على هذه وين هكا، هكا نحطوه كيما هكا. كلهم كيما هكا. كنحطهم على هذيك. ما نحطوش كيما هكا، لا نحطوه كيما هكا. شوف، عارفه واحد القاطو مليح. شوف كاش نحطوه، نمشو بيه كل كيما هكا، كل نعملو كيما هكا. شوف نحلوه كيما هكايا، ونحطو الحشو هنايا كيما شفتو، ونرلوه ونقصوه كيما هكاك. والقصان لا يقص بهذي كيما هكا، المغرفة هذي قص كيما هكا باه. شوفوا انتم بأي حاجة تقيسوا باش يجيكم كل الكعب يد بعضها، ما تجيكمش واحدة كبيرة واحدة صغيرة. نروحوا بيه كل كيما هكا. وانا كي نطيب نشوفوا مع بعض. شوف القاطو كاش طاب. تو باش نعمل له الشوكولا تاعه. شوف معايا كيفاش. شوف كاش قلت لكم تحطوه على الجهة هذه. شوف كاش طابت كيما هكا. شوف نحطوه في الشوكولا تو. شوف كيش نعملو له شكولا، وراكم تشوفوا فيه. نحطوه كيما هكا. شوفوا كيفاش. اي حاجة تحبوا تعملوا لها، مش غير شكولا، اي حاجة اللي تحبوها انتم تعملوها. بصح هي الشكولا تجي احسن برك. نحطوه كيما هكا. شوف كيش عملت له الشوكولا الزايدة هذيك تهبط اللوطه وهو يبقى كيما هكا. نزيدوه تو شوية الكاوكاو هكا الفوق. تحبوا تعملوا له شوية كريمة تخططوا بها شوية كريمة زي الملفاي، تحبوا شوية كاوكاو كيما هكا كيف كيف، حتى شوية كريمة تحطوه ولا كتخططوا بها مليح. قاطو مليح وساهل وما فيه حتى شيء. وطري. شوفوا الكعبة ما فيها حتى شيء، شوفوها كاش طرية، شوفوا الحشو تاعها. كي نزيدو نعملوا لها شكولا كيما هكا تعود احسن. نقولكم تبقوا على خير وان شاء الله فيديو اخر.